وقف، وقفوا لكم. وين رايحين؟ شنو انتم ما تخافون مني طالعين الظهر؟ انت وهذا كنا بوقوة. شموسه. بس نص ضاع نصي. نص اللي ضاع، ما نقدر نسولف وياك نصيها. شنو هاي؟ لك مو لك تقول بلاجكتو. انت شنو لك تحشش علي؟ قول وين رايحين؟ شموسه والله رايحين لابو الجوزه نرفع المولد. شيل هالمولد. رايحين لابو المولد نرفع الجوزه. اطبون جوا لا اسويكم مخلمة، ولكم انتم العراقيين مو بشر، احرق بيكم حرق من الصبح لليل وانتم ولا كنكم ناس دايحة بالظهاري تلعب طوبة، ناس تدخن جقاير ونارجيلة ويشربون شاي من نص الظهرية، سبح هذا السبح ما تسبحون. عم انت ما تستحين، ما عندش عمام، ما عندش خوات، واقفة فوق بيتنا من الصبح الليل وتدقين علينا بهذا النعال كاظته بيدش ليش؟ هو عبود؟ بالنعال. بالنعال. عمي ليش شو سويت لي عمي؟ فاهمين يعني دمرت شبابي، دمرت مستقبلي، اخوي لقيته ماي على الصبح ليش؟ ابوي بطلت من الدوام ليش؟ شو سويت ليش؟ ولكم انتم اغبياء، ولكم هاي طباخات الرطب. عمو ما نريد الرطب، احنا طبخنا وصرنا باكي والرطب بعده ما مطبوخ ليش؟ عمي يا رطب يا هاي تعال شوف بيتي صار بيه رطب، تقاتلنا بالرطب. وش لا اريد رطب لا اريد دياري كل شيء ما اريد. عسى كهرباء ماكو، الماي مالح. عبود اريد اسبح، اريد اسبح ميه باردة ماكو، اروح المحل تشوى. الله اكبر يا والله. ها تريد تسبح الوسخ، غير انت من ذاك الصيف ما سابح، حتى هسه باطاتك بيهن ريحه مال جواريب الصخر. عمي دا اروح الايران التركية ذنيا بصفنا ثلج. لازقه بالعراق هذا شاب عظيم. اي والله. من الانفجار، من الحروب، من قبل صدام لهسه. روح العمام، روح لافريقيا، روحي. روح لافريقيا ثلج، جاية العراق لو يما اسطات ثلج تذب هناك ثلج. بس صدق لو قال ابو المثل. ايش قال لك؟ قال ما قادر ابوي الا على امي. الله يا ابو فتان عيد. ها ولك زويد طال لسانك انت وهذا كنا نوم بصره، وين ترحون مني الا صمتكم صمت هذا الصيف، الا اسويكم مصموطه. ها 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 هاي. يلا طبوا لا اصمت طبهاتكم. والله خلي زياد سبع اشترك، والله ارميها زياد اخوي ارميها. واقفة فوق بيتنا وصحن علي عمت عيني اليوم الا ارميك. ها ولكم الوسخين تردون ترموني، والله ذا رميتوا طلقه واحدة الا احرق البيت على روسكم. صحن علي واقفة فوق بيتنا وصحن علي عمت عيني اليوم الا حطب قصتك. بو طقان بقصتي سياد الوسخ الطقمي، اليوم الا صبتك صمت الليزر الحراري على زويد الوسخ. اين تفرون مني العراقيين الا طحين اليوم.